معينة ويقدموها بطريقة مبتكرة بإطار تمثيلي وغنائي. منشوف كيف قدموا الإيفال ومين تقدم ومين تراجع. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare. Sono un italiano. Buongiorno Italia in spaghetti al dente. O partigiano come presidente. Con la toravio sempre nella mano destra. Un canarino sopra la finestra. Un italiano vero. La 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 la. Ma Gina, what are you doing in my kitchen? I'm a cookie nero, what are you doing, eh? Scusi. Che? Dino, I'm gonna drop at the school and become a movie star. Che? My little sister, 16 years old, drop at the school and movie star. What are you, Gina Vannucci, my sister, what are you doing, eh? No, I don't like Vannucci. I wanna be called Gina Romantica. Ma che? أهلا بكم مشاهدينا الأعزاء في برنامجكم الأسبوعي لحن ومغنى. حلقة اليوم هي عن شخص متميز تميز بإحساسه المرهف في المسرح. أطربنا بألحانه وكلماته التي فيني عيد. أهلا بكم مشاهدينا الأعزاء في برنامجكم الأسبوعي لحن ومغنى. ضيف حلقة اليوم هو شخصية تميزت بإحساسها المرهف على خشبة المسرح. أطربنا تشاطر معنا أحزانه وأفكاره من خلال الكلمات والألحان التي أطربنا بها. هو شخصية I'm so sorry. أهلا بكم مشاهدينا الأعزاء في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي لحن ومغنى. ضيف حلقتنا اليوم هو شخصية تميزت بإحساسها المرهف. ألحاني Oh my God. من الصبح وأنا بعيد من هيك وحارب زيته يعني عم بعمل سكوتك لب كلامك لب حنانك لب أساك حرام عليكي دمك هل تجيبيني يا فيه القرف ده أنا تعبت أنا خلاص أنت حتخشي تغني يا أختي وطلعي فلوس أنا أخواتك أكلهم إزاي اتكلمي طلعي يلا أنا درستي عشان إيه علشان في الآخر توديني مكان زي ده أعمل فيه كده خشي يا بنت دلوقتي مفيش كلام ادلعي عزبيه لا ادلعي ادلعي خشي يا أمي مفيش وقت خشي Good looking, so refined. Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every guy I see. Hey, big spender. Hey, big spender. Hey, big spender. Spend a little time with me. ابو دي شغلانه الواحد يبيع لحمه بالطريقه دي انت عملتيه يا بنت انت عملتيه للراجل ده زبون مهم يا بنت اطلعي انت مش هتعرف اطلعي يا بنت ايه ده الراقصة المشكلة الراقصة سارة هندسة حبايبنا اللي شرفوا الفرح وعملنا مواليد كلهم
في ايديك يا حلوة بيك يا من اوبا يلا كله تاني يا بنت الغريب مين سغلاوتك مين يا اللي جمالك فجأة يا حلوة اوبا بعد الامتحان الصعب بنكون مع رابع نومينيشن بستار اكاديمي 8